عسلامة، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا الناس الكل بخير وانتم تتفرجوا في الفيديو. oui، جيتكم بعد غيبة، الله غالب مش مني. جيتكم لهنايكا، عرفتوا كي اللي يقول لك جيت وجبت العيد، احنا هكاك. في اخر لحظة كلمتني صاحبتي، قعدت نحكي انا وياها شوية وهكا جبدنا، احنا كنا معملين باش نعملوا programme تاع مشوى وكل، يا اخي قلنا علاش لا مش تويكا. effectivement انا وقتها مازلت كي كملت فطرت، قلت لها déjà اني كملت فطرت ونهز في الطاولة وكل هيكا، ولينا عاد فهمنا، قلنا يا برا نعملوا العشيه. واحنا هنا الحقيقة نهار طويل في المانيا، يعني احسبوا انتوما 8 تبدا الدنيا ضاويه، 10 محسوب باش تظلم الدنيا. نعم ماما، ها عايش بنتي الحنينه يفرحك، نسجل لكم في الفيديو وبنتي تعمل الشغب. عادة قلت لكم كهوة، عادة ولينا تفهمنا والكل. مشى راجلي قضاه هكا لحم ومرقيز وهكا والدجاج والكل، وهي كيف كيف مشات هي وراجلها قضاو قضيات اللي باش اللحم وكل، يعني اللي باش نشويوهم وكل شيء. ومشينا قررنا احنا في بالنا باش نعملوها في البحيرة، يا اخي بعد ما ظهرلناش الحقيقة. قلنا فما جردة déjà هذيا مقابلة دار صاحبتي وين يلعبوا الصغار وتبع ال bâtiment، هي bâtiment والكل. ولينا قلنا تنعملوا فميكا، عندهم déjà وين يشوي والطاولة وكل شيء. déjà حضرت هي فوحة اللحم، وراجلها شعل لنا الباربيكيو. الحاصل ما نحكي لكمش والله تعديت عشوية تهبل، وانا اختكم قاعدة الحقيقة ما عملت حتى شيء. شنو اخر؟ هنايك جبنا هكا، عملت لنا براد تاي. و déjà قلت لي علاش تعمل في التاي، انا تويكا داري فميكا، يعني هي دارها بحذر كيف ما قلت لكم تابعه هذيك الكل وغلا. والحاصل نسيب الكتاب كيف ما يقولوها. من بعد ختامها مسكتة تشوفونا وين ختمناها. هيك هنايك عاد قاعد يشعل في الباربيكيو كيف ما قلت لكم، ça y est فوحة اللحم والكل. لا اله محمد رسول الله. والهريسه عاد ما تقطعش الهريسه، الهريسه مستحيل تقطع هذيك، ديما في كل محضر تحضر هريسه تونس. وسلطة مشوية وتعدت عشويه بالحق، بسم الله ما شاء الله، صدقوني ما حسيناش بالوقت. وروحنا 10 متاع الليل، تو نوريكم في الاخر تشوفوا الدنيا ظلامت وكل. انا الحقيقة وليت من عشاق الطبيعة، نحب هكا الخضار وكل. من جيت لالمانيا هنا وليت ياسر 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 تعجبني هكا الطبيعة والخضار، ونقعد هكا. نعم ماما، بنتي ما هنتنيش نمنجلكم. هيا عاد وينكم، حق شوية تشجيع، اغزروا انا كيفاش نمنجلكم في العذاب الشديد. مالا ندلل عليكم، لايكاتكم وكومنتاتكم، خاصة لايكاتكم. مش ميسالش زاده عندكم اصحابكم تحبوا تعرفوهم بيا، ميسالش فما حتى مشكل. déjà انا الحقيقة عندي page على الفيسبوك، برشا قاعدين يبارتاجيو لي ما نعرفهمش وما يعرفونيش والله. وكان تدخلوا الصفحة نتاعي تشوفوا بسم الله ما شاء الله. على هذاك وليت نحس روحي انا active الغاديكا اكثر، على خاطر الغاديكا لاقيه هكا تشجيع ولاقيه الدعم وكل. وفي الانستغرام زاده كيف كيف. المهم ما نكثرش نكسر لكم ريوسكم. لهنا هيك ça y est déjà هاوكا عرفتوا كلي انا مش في بالي باش نزينوا الطاولة ونصور لكم في الاخر بالتفصيل كيفاش حضرنا الطاولة والكل. يا اخي بالحق ويقول لك المشوه تتاكل سخونة، يعني اللي تتنحى من الشوايه بسم الله ما شاء الله نفطروها، فهمت ولا نتعشيوها هكاك نتعشى هيك. لا اله محمد رسول الله. وعملنا بطبيعة جرينات فلفل اخضر كيف ما قلت لكم، الهريسه والفلفل الاخضر والسلطة المشويه، نسيت والسلطة المشويه زاده. عرفتوا كلي يقول لك اصنع جوك وحدك، هكاك صنعنا جونا ما شاء الله، تعدى والله جو على الاخر. جبنا العيد وجينا والله محلاها، تعديت عشويه مزيانه برشا وضحكنا وشخنا والصغيرات كيف كيف تفرهدوا. هكا déjà وريتكم فاميكا وين فما هكا وين يتزحلقوا الصغار وين يلعبوا، فما بالرمل وبالكراهب وفما درجيحه. لهنا كيف ما قلت لكم ريت حبيت نصور انا كل حاجة هكا، يعني طاولة كاملة والكل، لما ما زازيتش يعني كيف ما يقولوها مش ما زازيتش. المشوى كي تهبط سخونة تتاكل بالوقت الحقيقة، هذاك هو. نجمش باش هكا تحطوا من بعد تزين وكل. وعملنا أصحنة زاده للصغيرات، صاحبتي هبطت معاها أصحنة متاع الصغار، حطينا لهم زاده كيف كيف. وهنايا في الاخر حطينا المرقيز وحطينا الدجاج. الدجاج déjà خذاه راجلي مفوح حاضر، يعني ما فوحناهش، juste اللحم هكا فوحناه. لهنا انا ريتوني قاعدة نصور قعدت كان نصور انا وكاو. والطقس بالصدفة، قل لي مش بالصدفه، قولوا لي تويكا ça y est الدنيا سخنت ما عادش يخوف الطقس، ياسر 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 مزيان. كهو على اساس باش نكملوا قعدتنا فميكا ونعملوا كويسين تاي. يا اخي الرجال ظهر لهم باش نطلعوا الفوق، قعدوا في البركون déjà هاكا، وحطينا التاي وغله وما كتب من ربي. كهو وانا صاحبتي هزينا الصغيرات ودخلنا قعدنا في الصاله زادا كيف كيف، حطينا التاي وركشنا الغديكه. حتىش الحسن روحنا 10 وشوية هكاك متاع الليل، ما فقناش بالوقت بالحق والله، لفقنا به الوقت. والنهار كيف ما قلت لكم مش قصير طويل. لاحظتوش تويكا صوتي تبدل مش قبيلي هكا كنت ناشطة والكل على مرتين المونتاج، non مش على مرتين، على اكثر، على مرتين المونتاج متاع الصوت برك، وعلى اكثر المونتاج متاع هكا الفيديوهات وكل شيء. كاو دخلت لهنا انا صاحبتي تويكا باش نقعدوا نمدوا سويقاتنا ونشربوا كويسين دي وناكلوا شوية زريعه وكهو. وهذا هو الفيديو نتاعي نتاع اليوم، هاك حبيت نطلع عليكم وحبيت نسلم عليكم، ولهنيك حبيت نقول لكم تصبحوا على خير، في امان الله. ان شاء الله استنوني في فيديوهات جديدة. شفتوا هنا ça y est هنا عنا 10 درجين هكاكا. استنوني في فيديوهات جديدة، ما تنساوش كيف ما قلت لكم لايكاتكم تشجيعكم باش ديما ان شاء الله تلقاوني بالجديد زادا كيف كيف. حبيت نطلع عليكم بوجهي لهنايكا ونقول لكم تصبحوا في امان الله وعلى طاعة الله، وان شاء الله ملتقانا في فيديو جديد. بسلامه.